سعيدة جدا ان اشوف العراق دا يتقدم بكل شيء، الحمد لله، ومن هذا تصير يعني تطورات جديدة بالعراق. يا هل يجينا يتركز بروسنا، يا هل يجينا يصير okay براسنا. هسه هم ملينا ولكم ملينا، جايه وليا مال زينين لو مال غمان. كنت متوقع الفوز؟ لا اكيد، بس كان عندي احساس لاني تعبت هواية على نفسي. نعم يا اختي. طب حد فيكم يكلمها بقى، بلاش انا اكلمها. تعبت حتى اوصل لهاي المرحلة وعانيت هواية. ايه يا شيخ، ايه يا شيخة، ايه بقى يا شيخة. لمن تهدين هذا الفوز؟ للشعب العراقي والام الغالية والابويا، احب اوجه له تحيه، بابا حبيبي. شبشب اهو، يلا اهو شبشب اهو، اوسخ شبشب في انا قلت لهم هاتوا لي شبشب من الزبالة، لان الجزمة اغلى من ان انا اطلعها للاشكال الوسخة دي، الزبالة. كنت متوقع الفوز؟ لا اكيد، بس كان عندي احساس لاني تعبت هواية على نفسي، لاني تعبت هواية على نفسي. في كثر الأيام التي مضت والتحقت فيها، ولكن ترجع إلينا وأشوفك من جالس يمنا. أنا أريتك وأريت وجهك الحبيب التي التقيت فيك، وأنت مشتاق إلينا، وإحنا أكثر من عندك نلتقي إليك في أي وقت وأي جلسة. شكرا. أي تأتي إلينا، أي يمتى أتيت إلينا ونشوفك وإحنا مرتاحين، ونحن ننظر إلى طريقك. كنت متوقع الفوز؟ لا اكيد، بس كان عندي احساس لاني تعبت هواية على نفسي، لاني تعبت هواية على نفسي. والله على هذه رسالتك التي وصلتني، لو عندي جواز لحقتك في طيارة، ولا هوية تختمها، ولا فيزة أرميها في جيبي، والله لأعنيك وأنزل في طيارتك في أمريكا. لطيف. واسأل عليك من كل شخص وواجب. شكرا. وأنا مرحب بجيتك ورد أشوفك، بس شوفتك العليا وتمزة علينا. إن كونهم ضعيفين الحال وما عندهم، فاني هدفي دعم الاطفال واقول لهم يا اطفال العراق اجد ملكتكم تدعمكم. اريد اعرف شدها ويانا المصخمه، شو تريد بينا ام الصخام؟ ولش عندك ويانا يا ام السحوره؟ والله ما ادري. خاله انت شكو؟ خاله شكو، شنو الخبر؟ دحكي لي. ورحت لك ليش ما قلتي لي؟ خاله شكو، شنو الخبر؟ تحكي لي. ورحت لك ليش ما قلتي لي؟ وحابة انصح كل فتاة عراقية ان تجرب هاي التجربة، لان تجربه كلش حلوة. يا وليه ايه؟ كلش كلش فرحانة كوني عراقية واحمل لقب ملكه جمال العراق، هذا الشيء فخر لي. ربي اريد اصير كيكي، شلون؟ انا هسه هاي خلقتي مخلي كيكيه، انت لو من كل واحد ذره كان صرت انا بلبل. هسه انا اريد اخذ خيط ما يبين ربي. اب الله شوية شوية عاد شوية، لو صير فاتح حتى لو قهوة من خالي. ربي اللهم الطف على عبدك الاسود العبد هذا. guys، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا هذا الانستغرام حسابي الوحيد وما عندي اي حساب، وبالمقابله بقناه المداهم ذكرت هذا الشيء. يوم نتن الودي صوت العبد باير طاير. يوم نتن الودي صوت العبد باير ردني ورا، ردني ورا. يوم نتن الودي صوت العبد باير، الودي صوت العبد باير. يوم ردني ورا، يوم نتن الودي صوت العبد باير. ردني ورا، ردني ورا، ردني ورا. مياو مياو، اخرمشكم، اقطعكم وتقطع، مياو مياو مياو. من اصفن لها يعني شنو تريد تسوي؟ انا اقول لك شو تسوي؟ تكمش روحك. تنباكي تنباكي أجوما جوما تنباكي تنباكي أجوما جوما. راح الاقتصاد ماله ينكمش انكماش فظيع لم ينكمش منذ 1970، وراح يصير عندها فيضانات لم تعهدها منذ 1000 سنة. يحبني، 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 يحبني. لا اقول والله احبك، والله احبك، واذا انا كذاب كون هسه الله يطقني بخشبه. تخرعت موت، قاش باع الخشم باع الحلق. عوفوها، تابعوني الي، انا احلى منها. اعتقد هذا القول فيه نوع من التجني، هذا القول لا يمكن لا يمكن السكوت عليه باي حال من الاحوال. العراقي قد نص عليها رغم أنها حقيقة بروتوكولية من الناحية الشكلية فقط، أي أن جوهر الحقيقة تعود إلى القضاء، وكما قلت وأن القضاء عندما يقول كلمته في ذلك فإن المسألة أعتقد باتت محسومة، ولكننا نتبع ونطبق أحكام الدستور. طبعا دا اسوي اظفري اللي وقع قبل فترة، اسمه gel acrylic، عند صديقتي اللي دائما تسويهم الي. اشق هدومي يقولوا الولاية اتجننت. زين ليش تريد تسوي شي بخير لنفسك انت وربك؟ ليش تشوف للعالم؟ وليش يوميا لام لي مجموعة وتعالوا شوفوني ويعني مصطفى العربنشي؟ يا ولية ايه؟ اذا كنت عايزه تتجوزيه قولي لي وانا اطلب لك ايده، مش هيتجوزك خلاص. السلام عليكم، يعني مصطفى الحجي. في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ بجد في ايه؟ ايه تقول الدم ده؟ والرخامه دي يا اخي؟ يا ساتر. شوف الحالة الحلوة، يعني هسه دا ادور على خطوف مال جقاير، صار لي تقريبا ربع ساعة خال عقلي اني على هذا الشيء، ما لقيت، وادور ولحد الان وما زال. ده ناس ده عارف الحشري، هو ده الحشري اللي حاطط مناخيره في كل حاجة. يعني مصطفى الحجي، الحجي يجرح ويداوي، الحجي بطل نمساوي. هذا ايش داي مضغط؟ هذا شنو؟ هذا ايش داي مضغط؟ هذا شنو؟ هذا ايش داي مضغط؟ هذا شنو؟ اللهم لا شماته وبشر القاتل بالقتل لو بعد حين. وفعلا احمد شلبي انقتل، مو موت الله، قد قتل بالعراقيين، وصار له اكثر من 50 سنة عايش خارج قطر العراق. انت مال امك، انت مالك، انت مال شكلك، وانت مال اهلك، انت مالك، انت مش شغلتك انت خالص، مش حدتك انت خالص، مش موضوعك انت خالص. يعني مصطفى الحجي، يعني مصطفى الحجي، يعني مصطفى الحجي. ربكم واقع حالة من الصبح، خطار ما يريقونه، ما تريقني هاي، ارجع انام احسن. يلا ايش ولا كلمة. يعني مصطفى الحجي، الحجي يجرح ويداوي، الحجي بطل نمساوي. يا بلا انا الا اذبحهم بالقندره. صدق؟ والله العظيم. كلمة توجهها لهم. انا على ابوهم لا خوات خواتهم. صارت طالب بالمدرسة مرحلة اولى، والحمد لله علاقتي مع المدرسة ومع المدرسات المحترمات الفاضلات، واعتبرهن مثل اختي، مثل امي، مثل يعني صديقتي. والحمد لله بمناسبة اعياد الميلاد المجيد وراس السنة اعطتني هديه يعني بسيطة وتتعذر هي خطيه 50 يورو. هجم بيته شلون يكذب؟ هسه لو واحد يريد يكذب كذبه صغيرة بها مجال. كرسكوت يعني قمر فيينا مصطفى حجي. راح اشوفكم شغلات الا مو طبيعية، تقول كل شيء ماكو، كل شيء اكو، بيض والبهارات والزيتون ومثل ما شايفين. الله يطيح حظك على دعاء والله العلي العظيم. السلام عليكم. يعني مصطفى الحجي، الحجي يجرح ويداوي، الحجي بطل نمساوي. يعني بشرفكم هذا مو مطي؟ بالله العلي العظيم. يعني هسه هذا حد، مع احترامي للمطي بالمناسبة، ترى انا بالمناسبة انا مخلي يمي لان كلش احترمه. الله ذكر 4 مرات في القرآن، كمثل الحمار يحمل اسفاره، هذا الاسفار اللي يحملها الحمار كارثة كبرى. يعني حدث العاقل بما لا يعقل فإن صدق فلا عقل له. يعني هم حاقد وهم غبي. وياني مصطفى هاجي وي يا عيوني عليكم. اسبانا كندك وي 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 للمضغوطين. ايش غسالة. لك رياض اذا افتهمت خابرني دخيل الحمزة ابو حزامين. والله العلي العظيم كل شيء ما افتهمت منه، ما يعرف يحكي له كم حكاية. لك رياض هاي والله مو كائنات فضائية من المريخ تتكلم مع سكان العالم. بس هذا انا اتصور يعني المواطنين وللرياض خاصة، هذا لو ينظف بلكات وان شاء الله يرجع بلادي، واذا ماكو خليه يجفت، يمكن البخاخات عنده تخربط، يراد له تصفير على الجهاز، يعني اعاده برمجة. اذا انت ما تعرف اللغة الاراميه السكسونيه الجاروديه هاي مشكلتك حبيبي. واني عراقي بلا وطن. يعني انت صرت وطني براسي؟ قلنا انه انت منافق، فجزء من نفاقك انه تنكر الحق. يعني مارتن الحجي.